بتعد أفلام أكل لحوم البشر واحدة من أبرز أعمال الرعب والتشويق في السينما العالمية. تحتوي على مشاهد وحشية ودموية، ويتفنن صناعها في صياغة هذه المشاهد في إطار حبكة درامية مشوقة. ورغم بشاعة الأفلام دي إلا إنها لها جمهور كبير في مختلف دول العالم. هعرض لكم النهاردة أفضل 10 أفلام للزومبي. وفي المركز العاشر معنا فيلم بعنوان لاند اوف ذا ديد، حيث تدور الأحداث في عالم مخيف تمكن فيه الموتى الأحياء من السيطرة على الأرض كلها، إلا باقية من البشر يعيشون خائفين في مدينة محاطة بأسوار تحميهم من هجوم الموتى الأحياء. داخلها يعيش الأثرياء في ناطحات سحاب مغلقة عليهم، بعيدا عن الفقراء الذي يعيشون في الشوارع دون مأوى. تحمي المدينة دبابة ضخمة متطورة يقودها القائد الشجاع رالي، لكنه يفقد السيطرة عليها عندما يدبر رجل مجنون خطة لانتزاع القيادة واستخدامها في تدمير المدينة. فيكون أمام رالي مهمة مزدوجة، هو استعادة الدبابة وإنقاذ المدينة من الرجل المجنون، وفي الوقت نفسه عليه حماية أسوار المدينة من هجمات الموتى الأحياء الذي طوروا أساليب جديدة لاختراق مدينة البشر. وفي المركز التاسع معنا فيلم بعنوان زومبي لاند. تدور الأحداث في مستقبل خيالي تتعرض فيه الولايات المتحدة لكارثة تحول معظم سكانها إلى زومبي، بينما يحاول الناجون المتبقون من البشر فعل أي شيء يبقيهم على قيد الحياة. ويكون من بين الناجين الطالب الخجول كولومبوس، الذي يضع لائحة مكونة من 30 قاعدة يجب كل من يريد أن ينجو بحياته أن يلتزم بها. يقرر كولومبوس أن يعود إلى مدينته القديمة بحثا عن والديه ليعرف ما إذا كان لا يزالان في حالة طبيعية. وفي الطريق يقابل رجل عنيف يدعى تالاهاسي يقتل الزومبي، ويرحل بحثا عن الحلوى التي يفضلها. وينضم تالاهاسي لكولومبوس، ومن ثم ينضم لها فتاة وشقيقتها الصغيرة، ليبدأ الأربعة رحلة مثيرة وسط العالم المخيف المحيط به. وفي المركز الثامن معنا فيلم بعنوان 28 Days Later. يبدأ كل شيء عندما يقرر مجموعة من نشطاء حقوق الحيوان أن يهاجموا معمل مخصص للتجارب والاختبارات العلمية من أجل تخليص قرود الشمبانزي التي يرفضون استخدامها كحيوانات تجارب. وبالرغم من توسلات العلماء وتحذيرهم من إمكانية وقوع كارثة، يصر النشطاء على فتح أقفاص الحيوانات وإطلاق سراحها لتنطلق القرود التي تحمل في دمائها فيروس مخيف ومعدي. وبسرعة شديدة ينتشر الفيروس الذي يصيب ضحاياه بحالة مفزعة من الغضب والرغبة في القتل. لتمر 28 يوم من الكارثة، يستيقظ بعدها جيم من الغيبوبة ليجد لندن قد تحولت لمدينة أشباح. كان وحده في البداية، ثم بالتعاون مع بعض الناجين الذي يعثر عليهم يحاولون العثور على وسيلة لإنقاذ العالم من الفيروس. وفي المركز السابع معنا فيلم بعنوان 28 Weeks Later. تدور أحداث الفيلم بعد 28 أسبوع من انتشار فيروس مخيف بسبب حالات من العنف والتوحش للمصابين به في العاصمة البريطانية لندن، وذلك بعدما تدخلت قوات الجيش الأمريكي بمساعدة رجال الصحة وتمكنوا من التغلب على الفيروس والإعلان عن عودة الحياة في لندن إلى طبيعتها. وبناء على هذا الإعلان يبدأ الأشخاص الذين قاموا بالهروب من المدينة بالعودة تدريجيا من أماكن اختبائهم ليرجعوا إلى منازلهم وحياتهم الطبيعية. ولكن ما لا يعلمه أحد هؤلاء العائدين إنه يحمل الفيروس في دمه دون أن يدري، ليكون مصدرا للعدوى فيعود الفيروس للانتشار في لندن من جديد. هذه المرة أصبح أكثر توحشا وأكثر مقاومة لطرق العلاج. وفي المركز السادس معنا فيلم بعنوان شون اوف ذا ديد. يعيش رجل المبيعات شون الذي أصبح في 29 من عمره حياة عيسى، فلا يوجد لديه أي طموحات في الحياة، ويعيش برفقة صديقه إيدا الذي يقضي معه معظم وقت فراغه. تتخلى صديقة شون عنه، الأمر الذي يدفع شون لأن يقرر أن يربح حبها من جديد. ولكن في نفس الوقت يبدأ شبح الموت في أن يغزو مدينة لندن ليحول الكثير من سكانها إلى زومبي. لا يستوعب شون في البداية ما يحدث حوله، يدرك أن عليه خوض أول تحدي في حياته، وهو هزيمة شبح الموت برفقة إيد وإنقاذ حبيبته. وفي المركز الخامس معنا فيلم بعنوان داون اوف ذا ديد. تدور أحداث الفيلم في قالب يجمع بين الرعب والحركة والإثارة. تعود الممرضة إينا إلى المنزل بعد نوبة عمل مرهقة إلى زوجها. تتحول الأمور إلى وضع جنوني بعد موت الزوج ثم عودته للحياة بطريقة غريبة. تكتشف إن الكارثة التي حلت بالبلدة التي أصبحت تعجب الموتى الأحياء، فتهرب من المنزل وتلجأ إلى الغابة، وهناك تلتقي بشرطي ومجموعة من الناجين يلجؤون لاحقا إلى المركز التجاري، ويكتشفون أن السبيل الوحيد للنجاة هو بالبقاء سويا. وفي المركز الرابع معنا فيلم بعنوان ترين تو بوسان. الأب مدير مالي كبير انفصل عن زوجته ويعيش مع والدته وابنته. عمله هو كل ما يفكر فيه، ويشغل أغلب وقته وتفكيره. وفي ليلة عيد ميلادها الثامن تصر على الذهاب إلى والدتها في بوسان حتى لو بمفردها، ولكن قبل انطلاق القطار يتم اقتحامه من فتاة مصابة لينتشر الوباء سريعا في القطار، وعلى الركاب الكفاح للنجاة بحياتهم
لحين الوصول إلى بوسان التي يتضح أنها البقعة الوحيدة الآمنة. وفي المركز الثالث معنا فيلم بعنوان وورلد وور زد. يعيش جيري المحقق السابق بالأمم المتحدة وعائلته حياة هادئة ومطمئنة، إلى أن يشهد العالم مرض غامض ينتشر بسرعة مذهلة يحول البشر إلى كائن كالطور الهائج الغبي. هذا المرض يطلق عليه الزومبي، وعندما يستطيع جيري الهروب من هذه الفوضى بأعجوبة تسيطر عليه فكرة تقصي الحقائق حول هذا المرض والسفر حول العالم لإيقاف وباء الزومبي، وهو يعلم تماما إنها مهمة شاقة للغاية. يسارع جيري الزمن من أجل اكتشاف علاج لإنقاذ البشرية من الخطر الداهم والمرض القاتل، ولكنه يحتاج إلى الإجابة عن أسئلة كثيرة حول مصير العالم. وفي المركز الثاني معنا الجزء الأول من سلسلة رونج تيرن، وهو في طريقه إلى مقابلة مهمة يفاجأ كريس الذي يقود سيارته في الطريق السريع بحادث وقوع مواد كيماوية على الطريق وعرق للمرور، فيقرر العودة والبحث عن طريق مختصر بين الجبال ليلحق بموعد المهم، وبالفعل يجد طريقا غير ممهد يبدو حلا مثاليا فينعطف إليه بلا تردد. وبسبب السرعة وانشغاله عن النظر إلى الطريق لثواني يصطدم كريس بشدة بسيارة مجموعة من الأصدقاء كانوا ذاهبين في رحلة إلى الغابة، حيث كانت سيارتهم تقف في منتصف الطريق بسبب تلف إطاراتها. وعندما ينتبه الجميع إلى أن إطارات سيارة الأصدقاء قد أتلفت بفعل فاعل يعرفون أنهم قد وقعوا في فخ أعدته قبيلة صغيرة من أكل لحوم البشر، فهل يستطيعون النجاة؟ نصيحة ليكم أنكم تتابعوا السلسلة بالكامل، فهي تستحق المشاهدة. وفي المركز الأول معنا الجزء الأول من سلسلة أفلام Resident Evil. يبدأ الفيلم بهروب فيروس خطير من منشأة سرية يقوم بتحويل الموظفين إلى زومبي، لتنطلق حيوانات التجارب التي كانت تخضع للتجارب محاولة الخروج إلى العالم الخارجي، يتم إغلاق الحاسب الآلي المسيطر على المنشأة للسيطرة على الموقف، وتقوم بإرسال أفضل فريق لديها ليواجه الموقف ويمنع هروب الحيوانات المتحولة جينيا. وفي القاعدة يقابل الفريق الفتاة أليس التي فقدت الذاكرة بسبب التعرض للغاز، ويبدأون جميعا معركة يواجهون فيها الزومبي والمتحولين في محاولة لإنقاذ العالم منهم. وخلال ذلك تحاول أليس شيئا فشيئا أن تستعيد ذاكرتها لتتمكن من المساعدة في عملية الإنقاذ. سلسلة أفلام Resident Evil متكونة من 6 أفلام، كل جزء مرتبط بالجزء اللي بعده، يعني ما ينفعش تشوف الجزء التاني من غير ما تشوف الجزء الأول عشان بس تبقى فاهم الأحداث، وهي سلسلة تستحق المشاهدة. وفي النهاية لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وشغل الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.